يمكن أنا في ندوته التي اعتبرها النقاد بشهادة الموجود يعني منهم إنها من أهم وأبدع الندوات التي قدمت في الإسكندرية في السنوات الأخيرة. يمكن الدكتور زكريا اجتمع على ذلك، يمكن الأستاذ عزام الركابي اجتمع على ذلك لسبب، لأن قدرنا نقدم حجم المبدع ونناقش إبداعه ثم نعود إلى استماع آراء بشكل ديمقراطي سريع الإيقاع منصف لديوان مهم جدا اللي هو يد على كتف الميدان. ويد على كتف الميدان هو ديوان تعبر عن ثورة 25 يناير بمنظور صافي جدا، صفاء اللغة، الصفاء العالي جدا حتى في الرؤية. هو الشعر الكبير مفرح كريم الذي اعتذر ان انا اجلس امامه الان. استاذ مفرح كريم يعني حجم اللقاء طبعا يشرفنا، وهو على فكره جدير بانعقاد ندوه خاصه ان شاء الله في سلسله لقاءاتنا. هؤلاء المبدعين هم صفقه ومحل الاهتمام في المرحله الاخيره. الاستاذه جماعه مفرح كريم تخرج في كليه اداب قسم اللغه العربيه ايضا عين شمس، وتدرج بعد اتحاد وزاره الثقافه حتى وصل الى مدير عام ثقافه القليوبيه. هو ليس غريب على الثقافه، هو مدير عام الثقافه في القليوبيه سابقا وشاعر مهم جدا، وبالاضافه الى كونه الشاعر الكبير الا انه ايضا صاحب الترجمه من الانجليزيه الى العربيه لمعطيات ادبيه عالميه كثيره جدا، سلسله الجوائز وغيرها. هي الجمال وانواع كثيره جدا من الترجمات. فانا اجلس الان ونحن نجلس الان مع او في حضره واحد من المبدعين المتميزين في عالم الشعر واصحاب العطاء في الترجمه التي كنا نتمنى منذ امد طويل ان يكون لها اهتمام اكثر، فاصبح الان بدات العيون تتجه الى الترجمه، واصبح للترجمه مركز قومي للترجمه رئيسته السيده كاميليا المليجي وغير فالدكتوره كاميليا مهتمه جدا بالترجمه، وعقدت لها يوم الترجمه اللي هو يوم مولد رفاعة الطهطاوي يوم تقريبا 14/11 من كل عام. واللقاء وانا شايف الاستاذ مفرح بوجوده الجميل يحلق بما انا اتمنى ان اتسبب باختيار الى عمل من اعمالك حول الثوره في هذا الوقت. فليتفضل. الاستاذ جابر يفيض علينا كويس مدير التصوير في القناه الخامسه. الاستاذ جابر يفيض علينا بكرمه دائما. هو بمناسبة الترجمة معلش مدام ذكرها، عندنا في ندوة خاصة عن الترجمة تقيمها سلسلة الجوائز في الهيئة المصرية العامة للكتاب يوم 24 يناير القادم في معرض الكتاب. فأنا بقول علشان خاطر اللي ظروفه تسمح يا ريت يشرفنا. الحقيقة طول السنتين اللي فاتوا بتوع الثورة وأنا بقول شعر في الثورة، وكنت في الفترة دي كده قبل الثورة بعمل ديوان عن الشعر الغزلي. يعني الغزل جراله ايه النهارده؟ هل الغزل هو نفس الغزل زي ما استاذنا الاستاذ عزت كان بيتغزل ايامه، ولا جراله المتغير؟ يعني انا شايف المتغير. فمن التغيير ده عملت ديوان هسمعكم قصيده منه او اتنين. قصيده اسمها تصبحين على حب وإبداع. تنام الإسكندرية في سريري كلما جاءت
وتدخل صدري مثل قط جائع، وأنا أمد لها عمري على طبق من الحناء والفرح، ونظل ننسج من خيوط الشاة أغنية تطير على سماء الكون، حتى يعرف الناجون أننا نصعد في سماء الحب، حتى تعرج الألحان للعبق، وحين يؤذن الفجر تمر يداك خلال شعرك وتمسح جسمك المبلول بالسهر، تقولين لي تصبح على خير. وأنا أقول سوف أوصي ملائكة الحب بالسهر عليك والطواف فوق سريرك، لتحمل الأزهار والبشرى وتنشر عطرك الراقي على جسد النهار، كي يتحول هذا العالم إلى جنة وإلى الحلم الأرضي الأسمى. وأقول تصبحين على حب وإبداع.